سورة المعارج سورة المعارج مكية مكية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل سأل سائل بعذاب واقع بعذاب واقع بعذاب واقع بعذاب واقع للكافرين للكافرين ليس له دافع ليس له دافع من الله من الله ذي المعارج ذي المعارج تعرج تعرج الملائكة الملائكة والروح إليه والروح إليه في يوم كان مقداره كان مقداره 50 ألف سنة ألف سنة فاصبر فاصبر صبرا جميلا صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه